جماعة، وصلتني ورقة الطلاق متاعي، طلقت. والله يا جماعة ماني نبكي من القهر، نبكي خاطرني فخورة بروحي، خاطرني ضحى عاشت كل الحاجات، معناها متزوجة مطلقة مليانة صغيرة نعمل على روحي، ففخور عادي. أما تحية لكل امرأة مطلقة إيش حست في النهار هذا. مش منديش نمثل، قلت ايه انا حبيت نطلق وانا نحب، انا كي عملت العرس هذاك تاني فرحانة بالعرس نتاعي، خاطر انا حبيت و ما نحبش شكون يشوف دموعي. والله من النوعية اللي ديما نوري روحي قوية، ما نحبش دموعي تتشاف. مشكلة من كي نحكي تجيني الغصة في قلبي. أما خلص يعني إنسان اختار طريقه، إنسان قال لك بدي طريقي، قال لك انتوما عندكم عادات وتقاليد مش معنا احنا. والله موجوعة على البنات اش حسوا. والله فما نسيرة ومساكن طلقوا ما عندهم حد، اش حسوا مساكن. والله الحمد لله عندي دارنا وربي يخليكم عادي. سامحوني الناس الكل، حاولت والله. جماعة وصلتني ورقة الطلاق متاعي اليوم، أنا في تونس ووصلتني ورقة الطلاق متاعي من الأردن، طلقت. تعرف علاش فخورة بروحي؟ والله ماني نبكي، والله يا جماعة ماني نبكي من القهر، نبكي خاطرني فخورة بروحي، خاطرني ضحى عاشت كل الحاجات، معناها متزوجة مطلقة مليانة صغيرة نعمل على روحي، ففخور عادي. أما تحية لكل امرأة مطلقة إيش حست في النهار هذا، إيش حست وإيش بكيت. كنت كي نسمع امرأة مطلقة نقول إيش حسوا وإيش بكيت. وإن شاء الله ربي معاكم الناس الكل كيما إن شاء الله ربي معي أنا. مش دراما والله، مش دراما يا جماعة، قسما بالله اليوم وصلتني ورقة الطلاق متاعي. اتطلقت، وانا مش حابة اتطلق صراحة، باش ما نبداش نمثل. قلت ايه انا حبيت نطلق وانا نحب، انا كي عملت العرس هذاك تاني فرحانة بالعرس نتاعي. اما سبحان الله والله. وزاد نحب نقدم تحية زاد لبلادي، زاد تونس قداش قوانيننا محلاهم. تطلق كيفاش انت في دار بوك نسلك الورقة بتاع الطلاق، معناها هذه زاد صدمتني على الاخر. قداش مفتخره اللي انا تونسية والله، على برشا برشا قداش مفتخره. يمكن نحس في روحي نهتري ولا نهلوس ولا نحكي في كلام.